كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم لاباس؟ اليوم فاطمة الزهراء الرباطيه بغات دير لكم واحد الوصفة اقتصادية بزاف وكتنفع بزاف في هذا الشهر المبارك اللي هو شهر رمضان. اول حاجة بغيت نديرها معكم في هذه الحلقة تاع رمضان، كناخذوا الليمون. انا خديت هنايا عندي 5 كيلو ديال عندي 4 عفوا 4 كيلو الليمون، 3 كيلو قطعتها وحيدت ليها الجلدة وقطعتها، وكيلو خليته بالجلده ديالو كيف ما كتشوفوا وحيدت ليه العظام. انا هنايا درت 3 الكيسان ديال الماء ديال العنبه هما اللي درتهم في 4 كيلو ديال الليمون. دابا ما عليا الا غادي نغطي هذا القدر هذا يطيب لمدة نص ساعة هذا الليمون، ونعاودو نتلاقاو. كنأكد انني ما درت فيه لا سكر لا حتى شي حاجة باش يسهل العملية ديال الطياب ديالو. منين يطيب لمدة نص ساعة نعاودو نتلاقاو. كيف ما كتشوفوا معايا البنات، من بعد ما الليمون ديالنا صبح على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا من بعد ما طاب، انا ضفت ليه 750 غرام ديال السكر سنيده راني درتها فيه من بعد ما طاب نص ساعة. دابا غادي نخليه هذاك السكر باش يتعسل فيه ونخليه حتى يبرد هذا الماء فيه ونطحنو ونعاودو نتلاقاو. كيف ما كتشوفوا معايا البنات، من بعد ما طحنت هذاك الليمون ديالنا، دابا ما عليا الا غادي نصفيه الصفايه هادي ونعاودو نتلاقاو حتى ندير الكمية كاملة نطحنها ونصفيها ونوريكم كيفاش كيجي. كيف ما كتشوفوا ها هو خاطر عاقد كيف ما كتشوفوا البنات. من بعد ما صفيت هذاك الليمون ديالنا صبح على هذا الشكل هذا، نوريكم القوام ديالو كيفاش كيصبح. شوفوا هذا مركز الليمون تيكون خاطر 4 كيلو شحال كتخرج لينا، يعني هاد الكمية هذه كتساعدنا في طيلة شهر رمضان المبارك ان شاء الله. وعلاش لا نستعملوها من بعد في ايام هو الصيف على الابواب. كيف ما كتشوفوا معايا، شوفوا القوام ديالو كيفاش داير. كنأكد لكم انه لذيذ، خاصكم تجربوه.